اتحدى اي حد فيكم ما يعرفش المكان ده، موجود في كل حته ومشهور بحاجتين تقريبا ما فيش حد ما بيحبهمش. المكان ده اسمه، لا استنى، اللي عارف اسم المكان ده قبل ما اقوله يقول لي في الكومنتس. واشهر حاجتين بيعملوا المكان ده البطاطس والزلابيه. ايه ده، انا قلت اسم المكان، اسمه بقى بطاطس اند زلابيه. اشهر مكان بيعمل بطاطس وزلابيه في مصر، وتقريبا ما فيش حد فينا ما يعرفوش. نخش بقى على اشهر حاجه عندهم، البطاطس. عنده نوعين، اذا كانت كرينكل او قلمت. نبتدي بقى بالقلمت، تطلع بالمنظر ده. قلب يا معلم، حط في الباكت. عندهم كذا حجم الباكت البطاطس، اخترت الميديم، وحط بقى عليها صوصات حسب ما انت عايز، كاتشب، مايونيز، باربيكيو. انا غرقتها بقى كاتشب ومايونيز، ويلا بينا. بالنسبه للطعم بقى بسم الله، جامده قوي. شويه توابل مع الكاتشب والمايونيز، طعمها حلو قوي. بطاطس قلمت صايعه، هم لعبتهم بطاطس اند زلابيه، فاكيد البطاطس بيعملوها جامده. نخش بقى على الكرينكل، خليته يغرقها لي جبنه. دي بقى كرينكل متغرقه جبنه الصراحه، واحده كده فيها كل حاجه. بسم الله. كواليتي الجبنه حلوه قوي، وكمان لو مش عايزها بالجبنه عندهم حاجات كتير بقى، تيستي صوص، ساوزند ايلاند، هوت صوص، باربيكيو، عندهم اوبشنز كتير الصراحه. نخش بقى على اغرب حاجه عندهم، اكبر هوت دوج شفتها في حياتي، وزنها ربع كيلو، مش متخيل الصراحه حجمها. وهوب بقى بتتحط في الخلطه بتاعتهم دي، وهوب في الزيت، وبتطلع بالمنظر الجامد ده، وبتتغرق صوصات بقى حسب ما انت عايز. غرقها لي صوصات، ويلا بينا نشوف دي هتتاكل ازاي. دي حرفيا اكبر هوت دوج شفتها في حياتي، مش متخيل انا ممكن اكل هوت دوج جايه بالمنظر ده الصراحه. دي عايزه شوكه وسكينه وطبق وافرد، فاهم؟ دي تقيله فشخ، العصايه تتكسر والله. ماله الحجم الطبيعي بيتاكل حلو تمام، بس دي للاكيله اللي بيحبوا الحاجه ضخمه مش طبيعيه. فعلا هو الدوج مش طبيعي. لا بص عامل ازاي من جوه. لا لا لا، دي ما تتاكلش، مش عايزه بني ادمين، دي عايزه هالك. نفس طعم الهوت دوج العادي، بس طبعا هو الحجم اللي مش طبيعي. الاكسترا بقى التشيز والمايونيز طعمه حلو قوي الصراحه. اختراع كبير، ما اظنش في حد يقدر يكملها للاخر اصلا. ده بقى الحجم الطبيعي اللي كلنا عارفينه، ده الهوت دوج اللي انا اعرفه. نفس الكلام برضه، بتحط عليها صوصات حسب ما انت عايز. من كتر ما انا كانت الثانيه تقيله، حاسس ان دي خفيفه ريشه، عليها باربيكيو ومستردة. الموضوع سهل بسيط، مش الخناقه اللي كنت فيها من شويه. طعمها حلو قوي. لا دي تمام، دي تخلص، بني ادم طبيعي ممكن ياكل دي. اما اللي هناك عايز بني ادم لسه خارج من الجيم بياخد البروتين بتاعه في الكورن دوج، دي مش طبيعي الصراحه. ولو انت بقى مبطل تجيب من اللي ما يتسموش، عندهم كيدز ميل بنوعين. اول نوع تحط عليه بطاطس وعصير واربعه ناجتس، والنوع الثاني نفس الكلام، بطاطس وعصير، بس بدل الناجتس بقى بتحط عليها هوت دوج كده بيقسمها نصين. في اوبشنز كتيره بالنسبه للالعاب ب 60 جنيه لو انت بقى عايز بازل اكس او او كوره. وكيدز ميل ب 70 جنيه، عروسه لو بنت وميك اب كده، ولو ولاد بقى في اونو ولعب ثانيه كتير. واكتشفت ان هم عندهم سندوتشات، واول ساندوتش شايفين الهوت دوج الكبيره دي تتحط في ساندوتش وبتتغرق صوصات. دي مش عايزه بق طبيعي، دي عايزه هالك يفتح بقه هوب، دي لغواصه ولازم تتقطع. لا هوب على البيت يا باشا. وكمان ساندوتش ستريبس بيتحط عليه بيكلز وساوزند ايلاند وثلاث قطع فراخ وبيتغرقوا جبنه. ده بقى تاني ساندوتش ستريبس، ساندوتش كبير الصراحه. بسم الله. الفراخ لوحدها طعمها حلو الصراحه، التتبيله حلو. ساندوتش ستريبس ما فيهوش مشكله، تمام جامد. ونفس الكلام في البطاطس، لو مش عايزها باكت حط في الساندوتش عليها بهارات تبقى جامده. بطاطس بقى لو عايز تاكلها في باكت موجود، لو عايز تاكلها في ساندوتش موجود، ممكن تحط عليها حسب ما انت عايز برده، كاتشب، مايونيز، باربيكيو، اي حاجه. انا طلبته ساده خالص، مليان قوي، مش عارف اكله ازاي الصراحه. اوبا، نفس الكلام بس بدل ما هي في باكت في ساندوتش. ونفس الكلام لو عايز ساندوتش هوت دوج بس حجمه الطبيعي. ونختم بقى بتاني اشهر حاجه عندهم، هي الزلابيه. هوب في الزيت بتطلع بالمنظر الجامد ده حسب ما انت عايز بقى. عندهم ثلاث انواع، زلابيه كلاسيك اذا كانت سكر او عسل او ميكس، او زلابيه بلس اذا كانت بالصوصات اللي هم عندهم، او اذا كانت زلابيه بالايس كريم. اخترت بوكس كده في عسل بس، وبوكس فيه سكر، وبوكس عملته نصين، نص سكر ونص عسل. تاني نوع بقى زلابيه بلس، عندهم 8 انواع صوصات، شوكليت، وايت شوكليت، كوتون كاندي، دارك شوكليت، سينامون، لوتس، كراميل، قهوه. جبت بوكس كبير فيه كل انواع الصوصات، ويلا بينا نشوف طعمه عامل ازاي. ده 45 بيس ب 120 جنيه، في كل حاجه بقى. نبتدي باول حاجه بقى الشوكليت، يلا هوب. كواليتي الشوكولاته حلوه، مرمشه من بره، هشه من جوه، جامده قوي. نخش عليه دارك شوكليت. الدارك احلى من الشوكليت والله، جامده قوي. نخش بقى على القهوه. صوص قوي قوي، طعم القهوه باين قوي. احلى حاجه في الصوصات مش مجزعه، يعني السكر مش كتير، سكرها مظبوط، الكواليتي بتاعتها حلوه قوي. العجينه بتاعت الزلابيه اصلا هم متميزين بيها، يعني هم بيعملوا حاجتين، بطاطس وزلابيه، اكيد جامدين فيها. واخر نوع بقى للزلابيه، وبالنسبه لي ده اختراع، زلابيه بالايس كريم. عندهم نوعين بقى، كاب بتحط عليه زلابيتين، واثنين بوله كده ايس كريم اذا كانت فانيلا او شوكليت حسب ما انت عايز، ورشه بسكوت صغيره كده. وتاني نوع ثلاث زلابيات معاهم ثلاث بولات ايس كريم، فانيلا، شوكليت حسب ما انت عايز، ونفس رشه البسكوت، وطعمه الصراحه جامد قوي. ناخد واحده كده نفس الكلام، ايس كريم لوحده جامد. ناخد واحده بقى كده ايه، ايس كريم مع الزلابيايه اللي متغرقه بالوايت شوكليت. قرمشه مع سقوعيه مع بسكوت قرمشه، طعمها حلو قوي. ميكس الزلابيه المقرمشه مع الايس كريم وسقعيته وقرمشه البسكوت، اوف جمدان. الكبيره اللي فيها 3 زلابيات ب 40 جنيه، والصغيره اللي فيها زلابيتين واثنين بول ايس كريم ب 25 جنيه، وكسعر حلو قوي قابل للحجم ده. لا الصراحه اختراع من زلابيا جامد. من الاخر بقى، بطاطس زلابيا بيعمل بطاطس وزلابيا ولا كلمه، دول الاساس عنده. كمان اكتشفت عندهم حاجتين، اكبر هوت دوج شفته في حياتي ربع كيلو. تاني حاجه بقى عنده سندوتشات تيك اواي بقى، اذا كان ستريبس وهوت دوج وبطاطس، فجامد الصراحه. ما تنساش بقى شير الفيديو وسيف ومنشن لصاحبك اللي يجي يجرب معاك، بس هو مش محتاج يروح في حته ويجرب، وانت كده كده هتلاقيه اكتر من 80 فرع موجودين في كل حته. فانت يا اما اكلته يا اما اكلته يا اما هتاكله يا اما شفته يا اما وزع عليك حاجه، فانت كده كده بتاكله. ما تنسوش بقى، افضل اقول لك كل فيديو نشير اي حاجه بتدعم القضيه، الدعاء نبطل نجيب من اللي ما يتسموش. سلام.